حسبني خايف يا رد دينك واللي راهم يسالوا. يا رد دينك اللي راهم يسالوا، عايش في الهم ما سعاش ستيلو، انت حياتك عامية. شركة دافية. صغري وانا نمرض بزاف على بالكم، genre ملي كنت صغيرة نمرض بزاف، نمرض tous les jours، presque tous les jours، même l'école كنت نروح نقرا دائما en forme، ما على باليش علاش لدوك مازال ما على باليش. donc كي نقول لكم راني مريضه ما تنخلعوش. Toute la journée وانا نسمع في بلال. واش كديري؟ انا ندير في الماسك. شنو واغ ياه حفا. ها تاتا.